شو؟ شو هالنعومية هاي؟ ساعة لتخلصي؟ ايه ساعة، وانت بعدك ما تعودت؟ اه والله بدك اياني اتعود كمان. بتعرفي شو، والله مرة الجاي تاركك وفالي، هذيك المرة جيت لعندك تحت البيت ضليتي نص ساعة ناطر، فما بعرف شو صاير معك هالفترة، بتضلك تعملي نفس السيناريو. أقولك هيك؟ سيناريو كل مرة بينعاد بينعاد بينعاد، انه لا.